أنا أحب أشكر بشدة كابتن عمرو شميس والأكاديمية بتاعته على المجهود اللي بذلوه مع الكلب بتاعي كوبي على مدار الفترة اللي فاتت. الحقيقة أنا مفيش حاجة خالص تضطريني أعمل الفيديو دوت الحقيقة يعني، إلا إني أدي الراجل ده حقه، لأن صراحة كابتن عمرو شميس كوتش أمين، بيحب الكلاب، بيتعامل معاهم بطريقة بروفيشنال وبطريقة كلها ضمير. فأنا عاملة الفيديو ده علشان خاطر أديله يعني شوية من حقه و... واحكي حكايتي مع الكلب بتاعي. كوبي كلب جالي وهو جرو صغير، كان شرس الحقيقة، يعني طبعا هو صغير كان شقي، الشراسة لسه ما كانتش بنت عليه، كان كلب شقي. ومع الوقت الشقاوة دي تحولت مع الوقت ان هو ومع عدم تدريبه ان هو كلب بقى فيه شراسة. لو اتمشيت بيه في الشارع يهوهو على كل اي حد واي كلب تاني، وعلى طول بيشدني ويشد الليش وانا بمشيه. لو جالي اي ضيوف في البيت لازم احبسه، لانه بيبقى يعني شرس جدا، بيبقى عايز يعني يهوهو ويعض، يعني لو يتمكن انه يعض حد يعضه، لكن طبعا كنت بحبسه. عمل اكتر من وقعة فيها مشاكل، وكانت اهم واقعة فيهم ان هو كان عض صاحبة بنتي. ويوميها انا وقعت وقعة جامدة جدا، وكان يعني كان موقف صراحة مش لطيف خالص. كل ده عدى وببواخته يعني، والحمد لله الدنيا معانا احنا هو كان كويس. يعني خلاص انا خدتها قاعدة ان لو اي حد جاي لي البيت ان انا احبسه، لكن معانا احنا كويس كأهل البيت يعني. وفجأة لقيته بدأ يزوم علينا احنا كأهل البيت جراديولي واحد ورا التاني. ولو قلنا ان في حد اكتر حد هو ملتصق بيه يعني بيقعد معاه، بيخرجه، بيمشيه، بيتكلم معاه، بيتعامل معاه، هو انا. فبعد ما كان بدأ يزوم على كل ولادي جه عليا انا وبدأ يزوم، يعني كل ده انا كنت صابرة. قلت هم مثلا تعاملوا بطريقة غلط بتاع، وعايزة اشوف حل للموضوع ده، لحد ما جه اليوم اللي زم فيه عليا انا. طبعا انا يعني عمري ما ربيت، كنت يعني كلاب بالمعنى المفهوم، او ما عنديش خبره كافيه. كنت ربيت قبليه على طول، كان في كلب تاني بس ما اعتبرش عندي خبره. فده يعني الحقيقه اتضايقت جدا ومبقتش عارفه اعمل ايه، وبقيت خايفه منه جدا. وجبت مدرب من غير ذكر اسماء هنا في البيت. الحقيقه اتعامل معاه بطريقه خلته يزيد شراسه ويزيد عنف ويزيد قلق، لحد ما بنتي جابت لي نمره الاكاديميه بتاعت عمرو شميس ووديناها فعلا. والكابتن فهمنا حاجات. اول حاجه انا اطمنت ان فهمت هو ليه بيعمل كده. وبدا يكلمنا عن نفسيه الكلاب، وان ازاي المفروض نتعامل مع الكلاب. وخلى كوبي عنده فتره من الوقت الحمد لله، يعني ايه، الحمد لله اداله تدريب بشكل مكثف وبشكل، يعني الحقيقه انا شايفه الكلب النهارده بعد فتره تعتبر طويله نسبيا نتيجه الفوبيا اللي جات لي انا شخصيا. فرجعته البيت النهارده الحمد لله. الحمد لله بقى لي فتره باخد سيشنز مع عند في الاكاديميه عند كابتن عمرو شميس، باخد سيشن معاه يعلمني الاوامر اللي المفروض ان هو يعملها معايا عشان يحس ان انا الليدر بتاعه. وبس، ورجعنا البيت النهارده والحمد لله الدنيا مختلفه تماما. ف انا يعني احب اشكر كابتن عمرو شميس شكر يعني جزيل الشكر على اللي وصلنا ليه مع كوبي. وده يعني نتيجة جهد يعني مشكور يعني عمله، ونتيجة كمان أهم حاجة اللي أنا شايفاها، أكتر حاجة شايفاها في الأكاديمية، مش الأوردرز وكده، لأن كل الأكاديميات أكيد هتدي الأوردرز دي. أكتر حاجة أنا شايفاها في الأكاديمية ديت حب المدرب للكلاب، ضميره الصاحي جدا مع الكلاب،
وطريقة التعامل وكده. لان ده نتيجة حبه ليهم، حبه للكلاب وحبه للمهنة يعني، واحترامه، طريقة المعاملة فيها منتهى الاحترام والالتزام فجزاه الله خير، ومتشكرين جدا يا كوتش. يعني ربنا يكتر من امثالك كده في المجال ده، عشان الناس فعلا لما توصل انها محتاجة تدرب كلابها تعرف توديها لجهة امينة يعني. وكتر الف خيرك وشكرا. ويعني نصيحة أخيرة، اللي يحب يدرب كلابه يدربهم في سن أصغر من السن اللي أنا وديت فيه كوبي، لأن أنا مودية كوبي كان عنده تقريبا يعني أكتر من سنة ونص. لكن طبعا تدريب الكلاب في سن أصغر مهم جدا جدا، عشان تبقى الدنيا بيس بعد كده وما يبقاش فيه مشاكل إن شاء الله.